من هو اللي نعرفوه الشخصية البارزة اللي بيجينا رئيس دولة في تونس. نهار كامل هم يبلطوا علينا وبنعملوا وبنعيشكم في نعيم، وترى من هو على من جد اللعبة هذه؟ جد علينا احنا؟ على شكون باش تجد؟ لا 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 لا، مشي البلاد اخويا، انت مشي البلاد، خلي البلاد تمشي. هذه الديمقراطية، خلي البلاد تمشي، خلي الناس لا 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 تخدم على ارواح. ها واللي هذا يجي بنعمل هيك، وهاني بنعمل في مظاهره هيك، وهاني ترى شنو هو هيك، وهم كلهم هذا كلهم جماعة الاحزاب اللي تشوف فيهم بالحرام وكلهم قالبين ال veste، وبالحرام ما هناش واحد اللي ما صفقش، وبالحرام لا هناك واحد اللي ما رشاش، وكلهم كيف بعضهم. شعب كامل متورط، شعب كامل متورط. بنبلط على روحنا. لا هاللي بلطوا في التلفزيون هذا جماعة الأحزاب، ما أنا وين كنتوا قبل؟ كما قال شو اسمه، قال لو كانكم كنتوا هني قبل رانا تحررنا عندنا 100 سنة من بن علي. وين كنتوا قبل؟ جايين توا من فرنسا ومن بلجيكا من ترى منين جايين تبلطوا علينا وبنعملوا وبنفعلوا وبنديروا؟ علاش؟ وجايين تحرضوا في العباد وبنعملوا هكا، لا وانتم ما عملوا هكا، ولا هوكا، لا غرب يخنبوكم، ولا انتم لا لا هذا تعالوا نعملوا من تلا عليكم، تلا عليكم البلاد بتخلاها. علاش؟ تاني بالحرام، بالحرام من السبعة من الستة من 83 أنا في البحر، بالحرام لعمري نهار خذيت حاجة من الحاكم، وبالحرام مزمر، بالحرام سيدي نرقد أنا والفقر، نرقد أنا والفقر. ما قعدت نرقد أنا والفقر بصراحة. ها هو اللي معشيني هذا المشع، وبالحرام لا على بالي بحزب ولا على بالي بواحد منهم، سواء بيجي هذا ولا هذا، واني عارفه حتى اللي بيجي عارف منه. بيجينا عمر بن الخطاب المبلط، فهمت؟ والله نكذب على روحنا، فهمت؟ شكون اللي بيجينا بيبلط علينا احنا؟ ما اقول الواقع، قول راني هكا وهكا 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 وهكا، واللي بيجي نفس العملية نفس السيناريو، الجماعة اللي وراه بيبدوا يطبلوا ويزمروا ويغنوا وهذا وحني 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 وكا.